شفته كرنديزر بجيته، كم دقله يضرب خليته، ضحكه للعالم سويته، كرهته بروحه وضاج وقام يدخن، كرهته بروحه وضاج وقام يدخن، كرهته بروحه وضاج وقام يدخن، كرهته بروحه وضاج وقام يدخن. اكبر كذاب يسموني، يومية بنجدة يشيلوني، كل العراق يعرفوني، من البصرة زاخول قاعد يا ترسها، زاخول قاعد يا ترسها، من البصرة زاخول قاعد يا ترسها. زين عندي هذا خوش فيلم هنا. جعلوني مجرما. جعلوني مجرما، الله لا يعطيهم، لا ما اريده. ما تريده، زين. هنا عندي والله حلو هذا هم فيلم عربي اسمه الطريق الوعر. طريق الوعر بعدنا صغير عم هو، شلون نذبنا بالطريق الوعر بقد مكاني؟ ما تريده. لا. زين سواق الاتوبيس. ما صعد، ما صعد اتوبيس، دنيا زحمة شو صعدني؟ عندي هذا غير، عندي سواق التاكسي في ذاك. ما عندي كروه. شلون بالله؟ زين. ها هذا حلو اسمه وبالوالدين احسانا. الله الف رحمه على روحهم بهاليوم. لا تذكرني بيهم عمو، لا تذكرني بيهم. هسه انا شلون؟ ها لقيت لك هذا حلو. اي هذا كلش حلو اسمه صراع الجبابرة. الله صراع الجبابرة، بس دول طوال علي يا عم هوبي. ما تريده. لا ما يفيدني. ما شغلات قصار؟ لا اقول لك عم هوبي. لقيت لك هذا السنافر قصار. السنافر قصار؟ يفيدك؟ لا مو السنافر مو لهالدرجة، شايف نزعطوط انا في دول عينك. خلصت ثاني كل الافلام عليك، دور لك هنا. شوف هنا، شوف هنا، شوف لك فد شيء هيك بطلقات، بوكسات. ها تحب يعني مغامرات حلوة. اي رشاشات. اي هذا اي. تطيح حظ الجهال غير هاي السوالف، الافلام كله طاق طيق طاق طيق، تدري غلط؟ اعرف. اكبر غلط. اعرف. وتعنوا يقوموا يشترون لهم هدايا، صار عيد ميلاد الجاهل جابوا له بندقية، نجح جابوا له مسدس، كبروا شوي يتعلموا عن المسدسات والبنادق قاموا يتعاركون، قام واحد يضرب الله، هاي يجيب لنا، ذاك يجيب لنا، هاي يجيب لنا، صارت مشاكل. ما يصير، لا ما احب اعطيك شغلات رومانسية حب. زين؟ اي حب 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 اي حب، ايش عندك حب؟ عندي لنا هذا فيلم رومانسي كلش حلو. الله، شو اسمه هذا؟ هذا اسمه قتلت اخي. ها تقول عينك يا معود اوادم قاعدين احنا قدام التلفزيون عم هوبي. صدق كذب؟ فشي غريب، فشي غريب عم هوبي، فشي غريب هيك جديد هيك. هاي شلون هسه هاي الطيارة الملفوفه شوفها هاي هيك. عرفت انت شو تريد؟ اي انت تريد شغلات فضائية. فضائية؟ فضائية شلون؟ شنو فضائي؟ اكو واحد يصدق بهالسوالف عم هوبي؟ صدقت كذب عمي، احلى سياسة الطاقة والفضائي. لا يا معود وين اكو هيك سوالف كلها كذب كذب؟ شلون كذب عمي؟ صدق كذب اصلا هسه. اي تدري هذا الفضائي شنو؟ اي اكو انسان آلي. تدري السايق مال الانسان آلي شلون سايق هذا يصير؟ سايق مال انسان آلي؟ طبعا. انا اعرف سايق كوستر، سايق كيه، سايق انسان آلي شلون؟ قد قديم تلعب. لك بابا هذا الانسان الآلي اذا تمدد يطلع طوله بال100 متر. طبعا راسه بقد الهول. اي اي وهذا انسان يسوقه ويمشيه. عم هوبي شو كأنك شايفهم وقاعد وياهم ومسولف وياهم، شو الموضوع؟ طبعا يعني اكو شغله ما حاط روحي بيها، اكو شغله بالكون انا ما مارسها وما شايفها وما مر علي. الله اي يابا عم هوبي صدق انت تاريخ، تحكي لي سالفة من ذني اهم احسن من الفيلم، صح ولا لا؟ تذكرتني انت بالانسان الالي وبالفضاء. شلون؟ وين رحت هسه انا طرت بالفضاء. ايوه تذكرت ذيك السالفة من كنت اني خطار عدنا الفرح مالك سوء شمو خايف يمر بالعقل رش العقد بدموع يا ليش الحزن وعم الحزن. يما حزينة، هاي حزينة، مغيرها مغيرها. قبر حتى قبر، لا سلام لا كلام، شلون عالم. دامبي شكو عليكم، مو مثل حظي، كل واحد هو وصاحبته. وانو غاب القمر وثريته، كل من نام ويا مريته، وانا المقابل دانبي هلبتي ينطيني بنيته عمري. ويا الجفان السلمان حاكمنا بجيل دبس، ومن مكنانه يفز، او خايف على سلمان حامن مكماني. شلون والله وين القاها؟ ابو جوع يوه. خطار عندنا هاي تبكي الاغنية، تبكي كلها. هاي شنو القمر؟ شو صايرة بي نقط سود؟ يبدو ان امرا خطيرا سيحدث. دايسكي، يجب ان اذهب الى الدكتور كمون. هيا دايسكي، نذهب الى مركز الابحاث. كيفك يا دكتور كمون؟ احترق ابو كمون. والله يما رجلي، النوب اللف الزنجيل البنطلون اللف. اجى الغضب. دكتور كمون، دكتور كمون، ادخل لي zoom على القمر. لك ادري تصيح دكتور كمون، تشلع كتفي ليش؟ قضية خطرة، سالفة مصيبة مصيبة. zoom zoom zoom. لك انت جاي تلهث ورجلك ما ادري ايش بيها، ايش بيك؟ انشبحت بالبايسكل وين جاية؟ شوف جماعة فيقا جايبين سكلة وعمال وجاي يصبغون بالقمر، حتى الصبغ مالهم مو باب اول، باب ثاني. شوف. هو بفليت، هو بفليت بس تسخيت وما طق طقه وطلعت فيه. هو بفليت بس تسخيت وما طق طقه وطلعت فيه. شفت؟ شفت واعرف ليش يصبغون بالقمر. وساكت؟ لك القمر قمرهم، احنا ياهم مالتنا. شنو القمر قمرهم يابا؟ يعني هسه انت اذا تصبغ بالبيت مالك يجي جيرانكم يقول لك ليش تصبغ؟ القمر قمرهم. من طاهم اياه القمر قمرهم؟ ما حكيت لك؟ لا مو اني وعمك ابو نجم. اوه خربت السالفة، هم بها ابو نجم. يقول لك هذا كبيرنا عيب. عموما اي اجاني ابو نجم البارحة يفرح مع على روحه ما ميت. اقول له جاني البارحة يقول لي اسمع اصغي اصغي. نعم. اجاني قال لي احنا ليش ويا جماعة فيقا على طول حروب وقتال؟ ايه احنا كاتلين منهم، هم كاتلين من عندنا، هم كاتلين من عندنا. قال خلينا نفضها. يعني ابو نجم تبرع بالقمر الفيقا؟ طبعا. والله والدي لابو، اقول لك انا ابو نجم انت ايش صار لك تحكي عليه؟ اي ها؟ بس انا ما شايفه، اريد اشوفه. تشوفه اليوم، تشوفه. اشوفه والله. بابا احنا ليش سوينا هالشكل؟ ايه لان جماعة فيقا إيه؟ شرانيين. شوف اذا جماعة فيقا شرانيين احنا عندنا جراندايزر. ليش انا ما قلت لك؟ ايه قلت لي. عمك ابو نجم اقترح اقتراح. ايه قال احنا ليش ما نبيع على الجراندايزر تفصيخ؟ ابو نجم قال وهو بدايسكي ياخذ له سايبه والي سايبه وعمك ابو نجم ياخذ راس تريله. والله بالنعم من ابو نجم. ونشتغل على باب الله. والله شو نسوي بالقمر؟ ما يفيدنا يا ابني، ما يفيدنا. هو انا صوتي جايك منك دكتور كمون ودكتور كمون، انت اصلا مو دكتور، انت خلق مضمد فاشل وجبان. اني حتى من تضرب ابره ايدك تظل ترجف. انت مو كمون، انت يانسون، انت كل شيء ماكو. لا زين بصفتك والله قاعد هنا بمركز الابحاث. القمر.